السلام عليكم، اهلا وسهلا بكم بقناتكم قناة بيتكوين العرب. اليوم معنا موقع مميز لربح عملة الترون. هذا الموقع بيدفع على اي محفظة موجودة عليها هي العملة، سواء كانت محفظة ال Payeer، FaucetPay، Trust Wallet، Binance، Atomic Wallet، Coinomi، اي منصة تداول وين ما بدك اخي الكريم. بيدفع هذا الموقع بحد ادنى للسحب 40 قطعة من عملة الترون، يعني 2 او 2.5 دولار من عملة الترون. ممكن ياخذوا معك شوية وقت، لكن بس توصل لحد ادنى السحب تطلب السحب راح يوصلوه بشكل سريع وامن على محافظك. طبعا اصدقائي الموقع تابع لشركة Free Cryptos. شركة Free Cryptos هي عشرات المواقع التابعة لها. طبعا انا شرحت عبر تاريخ هاي القناة وحتى القناة السابقة اللي كنا نديرها من حوالي 3 او 4 سنوات، كمان مجموعة من المواقع التابعة لشركة Free Cryptos، وكلها كانت تدفع ومستمرة بالدفع طبعا مثل ما قلنا خلال كل هاي السنوات. طبعا اصدقائي رح نشرح الموقع خلال هذا الفيديو، وان شاء الله اكيد في الايام القادمة رح نقدم اثبات سحب عن هذا الموقع. طيب بسم الله نبدا. اول شيء التسجيل بهذا الموقع جدا سهل، كل ما عليك انك تضغط على link التسجيل رح لك اياه بصندوق الوصف. طبعا هنيك مباشرة انا ما بستخدم اي رابط مختصر، هذا ال link بياخذك على المدونة الخاصة فيه. المدونة الخاصة فيه في link مباشر، يعني ضغطتين اخي الكريم تفتح معك هاي الصفحة. انت بتروح على كلمة تسجيل حساب جديد هاي اللي هون وبتضغط عليها. بيقول لك الموقع حط هون الايميل الخاص فيك، حط هون password، عيد ال password، كلمة register، بيكون صار عندك حساب. طبعا الموقع رح يبعث لك رسالة تاكيد على البريد ان سجلت فيه، ممكن تلاقيها بالبريد العشوائي او الغير مرغوب فيه. بتضغط على ال link الموجود فيها بتفعل حسابك وبصير جاهز للربح هذا الموقع. في حال ما طلب منك هاي الخطوة ما في اي مشكلة، بتسجل دخول على الموقع بشكل طبيعي من كلمة login، email، password، وبتعمل login، بتحل الكابتشا وبتسجل دخول. طبعا اصدقائي هاي واجهة الموقع من الداخل. نحن بنجمع عملة الترون TRX وبنسحبها على المحافظ النظامية او الوسيطة او اي محل. انا منين بدي بلش جمع هاي العملة؟ في عندي صنبور من كلمة free TRX، شايفين اصدقائي بضغط عليها هيك كل 30 دقيقة. تمام اصدقائي بنزل لتحت ممكن يعطيني من 400 الف ساتوشي من عملة الترون، وهذا شيء كتير كويس، لغاية 4500 قطعة من عملة الترون، يعني ما يعادل 200 دولار، وهذا شيء جدا كويس. بروح على كلمة roll هاي اللي هون بضغط عليها. تمام اصدقائي رح يعطيني هون كاباتشا seaplane، يعني طائرة بحرية رح نحلها. تمام اصدقائي تأكيد رح نشوف شو رح يعطينا الموقع. طبعا اعطاني اقل شيء اللي هو 400 الف ساتوشي من عملة الترون. طبعا على الاغلب رح يعطيني اول 3 خانات، تمام، من الاربعة ترون لل 400 الف ساتوشي، البقايا صعبين جدا تاخذهم، يعني بدها حظ. تمام اخي الكريم. طبعا بعد ساعة فيني ارجع على هذا الصنبور وارجع طالب منه مثل ما كنتم ملاحظين العداد الرقمي، واحيانا بيحط العدادي 30 دقيقة. طبعا اصدقائي الموقع كمان بيحط على تويتر، شايف اصدقائي عندك promo code تقريبا بشكل يومي، طبعا ما عدا اليوم، اليوم احد، انا عم سجل يوم احد، يمكن يكون عندهم عطلة فبعتقد ما لهم حاطين promo code. طبعا هذا اخر promo code بيخلص 4 الشهر، طبعا اليوم 5 الشهر هني بيعطوا نهار الاحد. دائما بتلاقي promo code بتاخده بتحطه هون. تمام اخي الكريم، بتعمل go بيصفر لك الاعداد الرقمية مرة واحدة على كل المواقع التابعة لهي الشركة، ما عدا نهار الاحد اللي هو يوم العطلة الخاص فيهم، واحيانا بيحطوا الكود، فانت تفقدها. طبعا راح يكون الموقع مشروح عندنا على القناة نهار 2 او 3. تمام اصدقائي. طبعا هاي كمان طريقه بتساعدك لحتى تكسب من الموقع بشكل افضل. في عندك كمان free rolls بضغط عليها، طبعا كمان هني لينكات بتصفر لك العداد الرقمي. في عندي 8 لينكات كل واحد بيرجع لي العداد للصفر مرة واحدة. طبعا بستخدم ال link، تمام اخي الكريم، بكسب قيمة المطالبة وبروح على الصنبور وبطالب. تمام، يعني بالدوريه وحده بوحده وحده بوحده مشان ما يصير معك اخطاء. تمام، بروح على ال link بضغط عليه. طبعا اعطاني shrinke me، هو رابط سهل. طبعا في 8 روابط مختلفة اخي الكريم، ممكن تكسب من الكل. طبعا هون click here to continue، عداد رقمية 10 ثواني او 12 ثانية، بينتظرهم لحتى ينتهوا. كلمة get link هاي اللي هون بضغط عليها. طبعا هيك رجع على الموقع، thank you you can roll again. شايفين اصدقائي صار فيني استخدم الصنبور المجاني مرة واحدة مقابل هذا الرابط المختصر. برجع للصنبور بلاقي العداد الرقمية هون مصفرة. تمام اصدقائي، بروح على كلمة roll كمان، حتى ما اعطاني كاباتشا وهذا شيء افضل، اعطاني كمان 400 الف ساتوشي من عملة الترون، اخذت اقل شيء. كمان العدادة مستمرة ب 53 دقيقة، يعني كل رابط بتجاوزه فيني ارجع للصنبور وارجع اكسب منه مرة واحدة. في عندنا كمان اخي الكريم شيء جدا مهم هو العروض، earn more. شايفين اصدقائي بضغط عليها. طبعا اصدقائي موجود 4 عروض، عرض ال CBX research اللي هو استطلاعات الرأي الاهم على كوكب الارض، عرض ال Bitswap عرض جدا مهم، AdGate Media دائما بيجيني اصدقاء بيطلبوا مني مواقع بتدعم هذا العرض، طبعا عرض جدا مهم. شوفون اخي الكريم رح تكسب منه مبالغ منيحة في حال كان متاح عندك. عرض ال offertoro طبعا شرحنا عدة مرات طبعا اصدقائي، لكن للاسف هاي العروض مو شغالة بالجمهوريه العربية السورية، ممكن تكون شغالة عندك اخي الكريم. تمام، نحن بنجمع ال token الخاص فيها، بعدين بنروح على كلمة redeem token، بحط الكمية ال redeem، بيحول اياهم لعمله الترون، بصير فيني اسحبهم على المحافظ اللي بستخدمها. طبعا مثل ما قلنا كيف بدنا نسحب هذا الموقع. طبعا اخي الكريم انا مثل ما قلنا لسه ماني واصل للحد الادنى للسحب، يعني 40 ترون، انا تقريبا معي اقل من 1 ترون، لكن رح اشرح لك الطريقة. بتروح اول شيء على كلمة setting، بتضغط عليها، بتجيب عنوان محفظتك الترون. تمام اخي الكريم، سواء كان مثلا من ال FaucetPay، بتروح على كلمة deposit، بتجيب عنوان محفظتك الترون. تمام اخي الكريم، ببحث عن ترون TRX، هذا هو، باخذه نسخ، برجع للموقع، بحط العنوان هون، بحط ال password الخاصة فيه داخل الموقع بهاي الخانة change withdrawal address، بعدين بروح على كلمة withdraw، بحط الكميات اللي معي هون، بعدين بلاقي عنوان السحب هون withdraw، سحب، بيوصل السحب خلال 48 ساعة من الطلب من هذا الموقع. طبعا اصدقائي شركة Free Cryptos هي شركة ضخمة بتشتغل من سنوات عديدة، انا راح احط لكم بمنشور على التليجرام طبعا مجموعة كثير كبيرة من المواقع التابعة لهي الشركة مشان تكسبوا منها، وكلها بتدفع بشكل كويس، حدود السحب متوسطة معنا كثير كبيرة، راح تقدروا توصلوا لها خلال فترة زمنية مقبولة. في النهاية لا تنسوا اخواني اذا ما كنتم مشتركين بالقناة اشتركوا وفعلوا زر الجرس ودعمونا دائما. دمتم في امان الله ورعايته، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.